ليش مزعوج كل القد؟ لأنه الصفقة ما نجحت؟ أنت سميتني شجاعة والمحاربة وكتير ألقاب كمان، وأنت شو؟ بتفكيرك المستمر بفشل واحد أنت مرقت فيه بحياتك بتكون عم تضعف، مو؟ كيف ممكن إنك تنسى لمرة واحدة إنه أنت شوريا كنا؟ أنت اللي أسست أنجح مطعم بدلهي ممكن ينعمل، وهذا الشيء كتير مهم بزمن كتير متغير، ومعظم العالم مشغولين بالتخطيط لوظائفهم وبس. شوريا، هدول العالم سلبوك شغلك بالغش، بس أنت لسه بتقدر إنك تأسس شغل ناجح وغصباً عنه. الأكبر بالهند. أنا رح أبني أكبر إمبراطورية لأنه أنتِ دعمتيني. الزواج منك من أهم إنجازاتي. وأنا بعرف. قلتي لي ما لازم أقلق. طيب قولي لي هلا، كيف بدنا ندبر هالمبلغ الكبير؟ ما بعرف من وين رح ندبر هيك مبلغ، بس لما نوقع عقد مربح لتوصيل الطلبات ما حدا رح يقدر إنه يمنعنا من النجاح. شكراً مهك، أنتِ عم تنوري لي طريقي. مهي، خدي قطرميز الزعفران لدولي وكارونا. ماشي، يلا حبيبتي يلا. منيح انك هون، تعي معي شوي. اوه تفضل سيد هريش، اهلين. تفضل فوت انت بالاول. شكرا لك، شكرا. من زمان كتير ما اشتغلنا بالبيت، شعور حلو صح دولي؟ تعرفي ستات البيوت بيضلوا رشيقات ومرتاحين لأنهم بيشتغلوا بالبيت لسنين طويلة وما بيملوا. ايه معك حق، ملاحظتك حلوة. تفضل حطها هون، معلش أنا بحكي مع السيد تيواري. لا شو هالحكي؟ سعر الجملة 110 للكيلو. انت ليش عم تعرض بس ب90 روبية؟ ما فهمت. انت احكي مع مديرك وقدم عرض افضل. راتان عم بيحضر ليشتري بضاعة بالدين وانا عم فاوضه هلا، عم ظبط السعر معه. ايوه منيح. نحن عنا اجتماع، هاتي علبة الغداء من شان الزبون. هدول العلبتين، واحدة بتكون نموذج والتانية غدا لإلكن. صحتين وهنا. وكمان بالتوفيق. شكرا. يلا امشي فيكي، ما بدنا نتأخر. لك فيكي استعجل، يلا اجتماعنا على الساعة 11. ايه لا تشغل بالك، مدير الشركة بيكون رفيقي وانا بوثق فيه، ونحن رح نربح العقد اكيد. يلا امشي. يلا. مدام هدول هلا مشوا.
شو بدك؟ صرت اكل موزتين. ايه يا جماعة، مهك وشوريا بدهم يوصلوا طلبات أكل. شوريا راح لمكاننا يوقع عقد. امبارح شفت بضاعة بساحة بيتهم. رحتوا على بيتهم وخربتوا كل شي، بس ما عرفتوا شو كانت الخطة. شو بسيطين. روقي شوي، شو هي بسيط؟ بلا حكي فاضي. ها؟ لأنك دايما بتتصرف بدون ما تفكر، لهيك بقلك إنك بسيط. روقوا، ما لازم نضيع وقت بالخناق. أعدائنا بدهم يأسسوا شغل. ما رح يأسسوا شي. شوريا وفيكي بجورجاون هلأ وعندهم اجتماع شغل. لا تخافوا، ما رح يربحوا هذا العقد. أفرا، بسرعة بدي السيارة. ايه حاضر. جيفان، ايه إذا الصندوق الواحد بينباع ب100 روبية رح نربح 25 روبية بكل صندوق، وطبعا أنا عم بحكي عن الربح الصافي. لازم نركز على الكمية خلينا أكتر. نجهز لهم الأغراض صح، مشان ياخذوا. بدنا إياهم يربحوا طيب ماشي. العقد. مهيك كل شي رح يكون منيح. ايه أكيد سونال، كل شي منيح، لا تقلقي. شغلة بسيطة صارت. ليكن اجوا. اهلين. شو صار؟ اخيرا رجعتي؟ شو دمرتي لشوريا؟ كنت متأمل ننجح بهذا الاجتماع. شو صار معك؟ ما تحكي بقى. شوريا طلع أشطر مني وتغير كل شي، ولما حكيت مع المدير التنفيذي للشركة. شو بكون؟ خلص مو مشكلة، أكيد رح نلاقي شي عقد تاني. خلص لا تتوتروا. مصدركم ما كان موثوق، الحق علي، لأني أساساً وثقت فيكم. ما قابلوا إدارة أوراكل، كان المفروض يقابلوا صناعة موتو كينج. قابلوا الإدارة ووقعوا العقد. يعني فازوا علينا هدول؟ مبروك. بعد ما نكمل أول طلبية ناخد 75,000، وبكرة أول طلبية لإلنا رح تكون بعد الظهر. أنت ليش دائما بتعمل دراما يا شوريا؟ ليش؟ لحتى شوف هي التعابير على وشك. شكرا، هالشي صار بفضلك أنت. لا مهك، هالشي صار بفضلك انت. شوريا، عم قلك إنه هذا الشي صار بفضلك أنت. لا مهك، بفضلك انت. لا، انتوا الاثنين بتستاهلوا الشكر يا أولاد. الحقيقة ما بعرف شو عندهم لسه شوريا ومهك. أنا قلت لكم إنهم مو سهلين بنوب. مستحيل، ما رح يقدروا ينجحوا. هن حابين يجيبوا مصاري. هي إذا وصلوا على بالغدا. دولي ما تنسي حطي على كل وحدة ورقة. ورجيني. تمام. ايه منيح.
خالتي شوفي، كانت رح توقع كل البندورة على الأرض. معناها انتبهي وانتي ماشية وفكري قبل ما تحكي. كم مرة قلت لك هالشي؟ مشاغبة. أخي ايه بتتذكر بماثورة كيف كانوا تجار الحليب يوصلوا بضاعتهم؟ لازم نحن نعمل مثلهم. ايه ماشي اخي، مثل ما بدك انت، بنعمل مثل ما هن عملوا، هيك احسن. شي غريب، كل واحد عم يشتغل شغلة وأنا بدي أشتغل، ليش لا؟ بركي بدهم مساعدة. نهال هاتي عنك، أنا رح ساعدك، يلا. لا مو مشكلة، السلة مو تقيلة كتير وأنا قوية، لا تعذب حالك. خلص أنا بتصرف. عمي نعم. عنك خليني ساعدك. لا لا مو مشكلة يا ابني، أنا كمان رح أتصرف، أنت بس ارتاح، أنت سهرنا وعملت كتير مشاننا، خلص ارتاح أنت. شوريا فوت، جدك بده إياك في مباراة اليوم وهو ما عم يقدر يلاقي القناة الرياضية، لاقي له إياها. يلا بس بدي لاقي شي، بخبر أمي أو مهك أو الشرطة. هلأ مين بدي أسأل؟ مو وقته. هريش، أنا عندي 1200 و500 قناة. إصبعي صار يجعني من كتر الكبس على الجهاز كرمال قناة الرياضة. بس بصراحة أنا ما بحب تابع الرياضة. أيوة، خلونا نتابع قناة بتعرض برامج طبخ، بصف قناة طبخ، هيك رح نشوف تحضير الدجاج بالزبدة وكيف بتنعمل كل أنواع الحلويات. ليك شوريا، اقلب على قناة طبخ. ماشي. ثواني بس. خلاص. اسمع شوريا، اقلب على محطة الرياضة، أكيد بتكون خلصت نص المباراة هلا، يلا بسرعة. ما هيك انتي وزعتي الشغل للكل، وشو مشاني؟ انتي يلا قولي لي انا شو لازم عن شو عم تحكوا قدامنا؟ بعده هيك، بعده عندي مباراة بدي اشوفها، روحوا. تعالي معي. انتي قاعدي هون وبس، بعطيكي شغل بدون ما تقومي، ماشي؟ يلا قشري البازاليا، ماشي؟ اختي الرز صار عم يغلي، انقع العدس هلا؟ عدس بالزبدة، واسمعي كمان اطحني عيدان القرفة، ايه؟ تفضل جدي. فهمتي؟ ايه فهمت. شوريا ما بقدر ساعدك اليوم بشي، لو سمحت دبر امورك انت. مهك تعي عنا الشغل. يلا بدي اشتغل بقى، ما فيني ضل قاعد هيك. أجي؟ عندي فكرة. شو بدك؟ هداك الفيلم يلي فيه سانجاي دوت بينحبس بغرفة، خلينا نحبس شوريا بغرفة لنعرف الخطة، شو رأيك؟ عن جد إنك سخيف. شوريا كان رح يخليك تمسكه بغرفة؟ بالأول رح يموتك من القتل، وبعدين رح يخليك تغسل علب الغداء. احتفظ بأفكارك لحالك. ايه يلا غيره. الو يلا سيد فيكي. ايه قول افارا. روحيت واجي عم يخططوا ضدكم، بس لهلا هن ما قدروا يعرفوا شو بدهم يعملوا. طيب افارا، اذا عرفت شيء خبرني فورا. ايه فورا. اسمع، انا برأيي لازم نروح ونراقبهم. ليك؟ امبارح كانوا بس النسوان بالبيت، واليوم في رجال. هالمرة رح يدفنونا ونحن عايشين، وجثثنا رح تختفي كمان. ايه مزبوط، أنا هذا اللي كنت عم فكر فيه. يلا سلام. خير؟ صار شي؟ يلا قولي إنه موتو كينج ألغوا العقد معهم. حاولت جهدي بس ما زبطت. مو طبيعي. كلي صحتين. كول ابني، تفضل.
قدمت أكل ل11 شخص، وقررت كمان إنه طعمي أكثر من 100 وساعد كتير ناس بسيطين. أنا متأكدة إنه رح نتوفق، وشوريا ومهك أكيد رح يضطروا يسكروا شغلهم الجديد. حتى لو نجحوا نحن بنملك ملايين، ما فيهم ينافسونا إذا باعوا كم صندوق غدا. لهيك قلت لك إنك بسيط. قبل ما يوقعوا عقد هن نجحوا وقدروا يطردوكم من كل البيت. اليوم وقع عقد وبكرة بيوقع غيره. شوريا رح ينتقم منا بالمستقبل. لهيك لا تكون بسيط كتير، خليك رجال حقيقي روهيت وقد حالك. لازم نكون أقوى من شوريا ونوقفه عند حده. طيب أنا رح أتصرف. إذا بدك تساعدينا شكراً، ما بدنا. انتوا بس ارتاحوا، لأنكم كل ما بتحاولوا تعملوا شغلة كل شي خططنا له بينتزع. ما عم امزح، انتوا ارتاحوا واستنوا بس. اقعدوا كلوا، تابعوا مسلسلات واستمتعوا بوقتكم، بس رجاءً لا تعملوا أي شي. انتبهي كانتا، امسكه. شبك شوريا؟ انت ومرت عمي كانتا كنتوا وقعتوا، وين عقلك؟ قلي. كان عم يطلع عليكي على فكرة. أنا منيحة بنتي، بسيطة. خالتي أنا كتير مليت، بدي اشتغل شي شغلة. بعتقد لازم نكلفك بشي برات البيت، صح؟ لأنه إذا بتضل رح تتعب كتير، مزبوط؟ ابني شوريا، ما عم بقدر سجل البطاقة على الموبايل، لو سمحت تساعدني فيه؟ أنا رح رجاء أطلع نشوفها. مرت طيب عمي تعالي معي شوي. يلا. تفضل، مشي الحال. ورجيني شو سريع. عمي أعطيني أي شغل. أنت سهرنا ولازم ترتاح، روح تفرج على التلفزيون، سلي حالك بأي شيء، ما في داعي تشتغل مثل ما هنن عم بيشتغلوا. يلا تعال معي، تعال يلا. فيكي استنى، لا تشتغل لحالك. لا هات. لا بلاها. انت صهر العيلة، نحن بنشتغل وانت ريح حالك. ايه لك روح اقعد جنبها لمهك، روح تسلى. يلا امشي. يلا جاي. كله تغير، ما حدا بحاجة شوريا. قوم، خليك بعيد. ليش لاحقني من الصبح؟ قلي. كمان من شوي كان واقع القطرميز وكله بسببك انت. لك خلاص. لبيني بالأول، ما عاد ألحقك بنوب، كلياتهم عندهم شغل إلا أنا. أول مرة بالحياة شوريا كنا قاعد بلا شغل. اعتبر من اليوم عطلة لإلك. اسمع، إذا الصحفيين بيعرفوا إنه شوريا كنا عم يشتغل بالمطبخ رح يقولوا إنه أنا خليتك تطبخ. مباريات جدي ونق بابا على برامج الطبخ والشوب خلوني محبط. لو سمحتي أعطيني أي شغل مهك. أنت صهر العيلة، فيك تعمل اللي بدك إياه. يلا روح. عم تعطيني شغل ولا شي بسكوتة لولد صغير؟ أنت مثل الولد، ما في شغل لإلك. شو بدك تعمل يعني؟ شو؟ طيب ماشي، اعملي لي شي لإلي لحتى ما تخليني مل، وإلا أنا بعمل شي وما رح وقف. شوريا بعد، أنت مو خايف إنه الكل يشوفنا؟ أنا ما بخاف من أي حدا، فهمتي علي مهك؟ بعدين إذا كنتي خايفة لاقي لي شي شغلة، شغليني مثلكم، وإلا شوريا خلص. ايه طيب، أنا في عندي شغل إلك. جاهز؟ ايه قولي، فيني نط ومن هون كمان. شو؟ لا مو هيك، بس عم فكر بلكي خفت شوي. أنا مو خايف من شي أبدا،
رح نفذ. شو بدك؟ منيح. شوريا كنا لو سمحت لازم تراقب البهارات. انت بتعرف انه الغربان بيجوا وممكن يخربون. وصحيح شغلة مهمة كمان، في غربان بيكونوا عدائيين كتير. لو سمحت لا تخاف منهم، ماشي؟ زوجي الشجاع شوريا كنا. باي. كلفتني بأكتر شغلة مملة، لهيك قالوا الواحد ما لازم يتزوج. نحن لازم نتجاوز هي المنظمة بدون أي صعوبة. ايه أكيد، معناها رح نبلش شغل الساعة 5:30 والأكل بيجهز 9:30 منغلف. رح نحتاج للحليب بكرة الصبح. لا تقلقي يا بنتي، أنا طلبتهم ورح يوصلوا بكرة على 5، تمام؟ شو صار؟ يمكن ما يكون جوعان بما أنه هو ما اشتغل اليوم. لا أبداً مو هيك، بصراحة حاسس إنه في شي ناقص. أنت عم تحكي هذا الحكي لأنك ما تعبت اليوم أبداً، يلي تعب رح يلاقيه كتير طيب. خلاص اسكتي، هي عم تحكي حكي فاضي. اليوم في هوا برا، ومثل ما بتعرف تهريب الغربان ما في أي تعب. بس هي شغلة منيحة، عن جد مساكين هن ما قدروا ياكلوا شي، وبكرة رح اشتغل نفس الشغلة. بالآخر هو بكون ابني. اسمعوني لو سمحتوا لا تتمسخروا على صهري لأنه هو عم يشتغل أكتر شي. بترجاك كل. باكل، بس تذكري انت لازم تعتذري مني. ما رح تقدر تعمل هذا الشي، مفهوم؟ أجي، هذا الشيء بيخوف. يا جبان خليك ساكت، ركز بقى. أجي أنا رايح، ما بدي ضل. تعال لهون، اسكت، ولا حرف. أجي رح نهرب من هون، بس في عنا ريكيتا. انت ممكن تنفد من ريكي، بس مني ما رح تنفد. بلاها الحكي الفاضي تبعك. يلا اعطيني اياهم يلا. بس نشغل هدول الألعاب النارية ونزتهم، كل الأكل يلي محطوط قدامك بالساحة رح يخرب بسرعة بسبب البارود، وهيك ما رح يقدروا ياخدوا ولا طلبية. أجي الخطة كتير منيحة، بس بلكن ما سكت. خليك ساكت وشغل لي هدول يلا. شو هاد؟ ما بعرف، خلينا نقوم نشوف. أجي لا، الخضرة والتوابل اللي رح يخربوا، والزيت بركي هالمفرقعات دخلت على الفوق. يلا وين راحوا كل الأغراض؟ شوريا كل شي راح. حدا منكم يساعدني، عم بتوجع وفي حروق جسمي. عم نحترق من ورا هالألعاب النارية. رح نموت. حدا فيكم يساعدنا؟ ليش هيك؟ في ألعاب نارية كثيرة هون.
عم نحترق. حدا فيكم يساعدنا؟ لك ساعدونا. لك ليش هيك عم نحترق؟ حدا منكم يساعدنا؟ لك ساعدونا. لك جلدي عم يحترق. ولك جلدي. بعد عمي. وليه بعد ساعدنا؟ كنت بعرف انه هدول اجي وروهيت ما رح يهدوا ورح يحاولوا يعملوا شيء ورح يخربوا المخزن، وشفتهم من فوق. كنت عم طير الغربان. بس هي الشغلة فيها كتير تعب على فكرة. أنا كنت نعسانة شوي وطلعت لفوق مفكرة إني ما بعرف أشتغل. مو هذا رأيك؟ بس أنا بقدر أشتغل. اوه شوريا، مين عم بيقول انك ما بتقدر تعمل شيء؟ مثل يلي بيوقفوا على الحدود وبيحموا حدودنا، انت عم تحمي بيتنا. بالحقيقة انت خارق ومنقذ كبير بالنسبة لنا كلنا. هلأ صار فيني اقول انه هو اخيرا اعتنى فينا. شكرا لك ابني. هلأ شو؟ بدك تحكي شيء؟ بعتذر. ما سمعتك. يلا عيديها. بعتذر. يلا ما رح تناموا؟ ما لازم تضيعوا وقت أبدا، في عنا شغل الصبح. يلا يلا. بتمنى إنه ينجح شوريا بكل شيء. رح اسكبرس. ايه يسلم، شكرا. هاتي. وهاي كمان. شكرا. تفضل. ايه هيك تمام. تفضل عم. هي كنتي الغالية مهك. وهلأ أمنيتي الوحيدة هي إنه هالمرحلة السيئة تمرق. بس هي أمنيتي. عمي، روحوا انتوا بعرباية وانا وفيكي على الدراجة. لا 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 لا، انا وجيفان على الدراجة وانتوا بالعرباية. لا، شغلتك كانت انه تربح العقد، وشغلنا هلا نوصل الوجبات. سامع؟ تفضل على الشغل. يلا تفضلوا. بالتوفيق يا شكرا عم. بالتوفيق يا ابني. انتبه على حالك ابني. حاضر. شكرا. بالتوفيق. بالتوفيق. شكرا. تفضل. يلا. شرف. فيكي، انت خليك هون. اجي وروهيت ممكن يرجعوا بأي لحظة، ولازم يكون في حدا ليتصرف معهم. صح فيكي، ما هيك معها حق. خليك بالبيت، ما رح نطول. طيب يلا أخي، بخاطركم. مع السلامة. مع السلامة. ما بتتخيل قديش اني مبسوط يا اخي. أنا مبسوط كثير. ليك تطلع هنيك. يلا خلينا نوزع الإعلانات. شرف يا أخي، شرف. تفضل. بتمنى تجربونا. شرف. راهدوا. شرفوا. بتمنى تزورونا. ايه أكل. ليك الطقس شو حلو. عوش الشغل الجديد هاد. أعطيه هدول. تفضل يا ابني، تفضل. شرفوا.
ايه بيعجبك. تفضل. شغلة ظريفة. هذا الإعلان تبعنا، تفضلوا. شكرا لكم. باي. مع السلامة. بتمنى تذوقوا طبخاتنا، رح يعجبوكي. شكرا لك. كأنه قدام في زحمة. انتوا ليش قاطعين الطريق هيك؟ دولاب السيارة بنشر. لو سمحت اعطينا طريق، نحن مستعجلين. يلا يا اخي مو بايدي مو بايدي عليهم ما رح يبعدوا. ها بهالزحمة ما رح نخلص بسرعة. بعدين يلا خلينا نلف من هنيك لأنه ما لازم نتأخر عليهم. يلا يلا. طيب يلا روح جيب شي مصلح. خلني أنا. عرباية شوريا كانت ورانا، وين صاروا؟ هلا بعد شوي بيوصلوا جيفان، لا تشغل بالك. عن جد كثير تأخروا، يا ترى وينهم لهلا؟ نحن كثير قوايا. ها بنقدر نخلي أحسن سيارة ورانا بهالسرعة هاي. عم بحكي عن جد جيفان، مو وقت مزحك هلا. خلاص لا تقلق، كل شيء تمام. أستاذ بتعرفوا وين بناء لينك جاردن؟ هو على نفس طريق الدار ولا مو على هذا الطريق؟ يعني أنت مانك متأكد من العنوان؟ لا أستاذ، قالوا لنا إنه البناء قريب من هون. أنا بعتذر منك، ما عم بفهم منيح، ما بعرف بالمنطقة، الحقني لشوف. بس يعني قلت لحالي بدلنا. طيب أنتوا امشوا معنا نستدل. إيه خلص ولا يهمك، الحقنا. لا تأخذونا، بس ما شفنا غيركم على الطريق. ما في مشكلة. يلا ولا يهمكم، تعالوا معنا أنتوا. ولا يهمك، رح توصل على عنوانك. لو سمحت ارفع ايدك. اللي شو المطلوب؟ خير شو بدك؟ في شي غلط جيفان؟ شوريا، في عندي إحساس إنه في شي مو منيح عم يصير. يا أخي استعجل شوي لو سمحت. الحقيقة نحن كنا ناطرينكم. شوفوا، عملنا كل الترتيبات لنرحب فيكم. لك عمي، انت ليش مستعجل؟ نحن كمان بدنا ناكل، بدنا نشوف مهك وشوريا شو عملوا. ما تربيتوا من قتلة نسوان عيلتنا مبارحة؟ وهلأ شوريا رح يوصل. بنصحكم انكم تمشوا وإلا ما رح تنفدوا من العقاب أبداً. يا سيد شارما، معقول انت تهددني بهي الطريقة وباسم شوريا؟ خليه يجي، لأنه أنا يلي رح موته من القتل. أما هلأ فنحن هون لنخرب الأكل تبعكن. يلا بعد من هون، وإلا أنا مضطر أني كسر لك عظامك تكسير. انتوا الاثنين كتير كبار لتواجهونا، لأنه إذا بتحاولوا تمنعونا انتوا اللي رح تنأذوا. تعالوا خذوا الأكل. عمي رافي وعمي جيفان مو مبينين، بظن انهم سبقونا. أنا بتمنى إنه هن يكونوا بخير. انتي مو كأنك عم تتمني كتير اليوم؟
لا تكوني متوترة لأنه هذا اليوم مهم. اتمني قد ما بدك، بس لا تخافي أبدا. ريحي بالك، الأمور تمام. ما بعرف ليش أنا قلقانة وخايفة كتير عليهم. كانتا، أنت جزء من هاي العيلة. أنت بطبعك بتقلقي بسهولة. أحياناً بتقلقي على الصغار وأحياناً بتقلقي على الكبار. لا مانسي، مو دائما بيجيني هذا الشعور. أنا عندي إحساس إنه في شي غلط. إيه منيح، خلينا نخفف لك خوفك. نهال بنتي، اتصلي معهم واسأليهم إذا هن وصلوا لهنيك. عم اتصل. يلا خدوهن. ما حدا يقرب، رجع انت وياه. ما حدا يقرب، بعد بعد. رجع انت وياه، روحوا. بعدوا هيك. ليك ما حدا خليكم تقربوا عليهم. رجعوا لورا. رح جرب دق لعمي. بعد هيك. رجع منك. رابي. لا بابا ولا عمي عم يردوا على اتصالاتي. رح جرب اتصل بمهك. ردوا عليك؟ لا. من جهة عمامي ما عم يردوا ونهال عم تتصل. ما بعرف شو اللي عم بيصير. انت كتير عم تسوق ببطء، يلا استعجل. انا سائق مو واحد خارق، بهيك عجقة شو بعمل؟ ما حدا عم يرد علي. أكيد في شي غلط. يا أخي لو سمحت وقف، نزل. شوريا. ايه سوق على مهلك، انت معك شهادة سواقة؟ لا ما معي. يلا هيك انزلي. هو انت؟ قلت لك انزلي. شوريا. يا شرطة يا شرطة. اجانا ضيوف. خد هي كمان. تعال لأني بدي قتلك يا شوريا. بعدوا عني. عمو. أنا بورجيك.
اوعي بالشوم عليكي. اتركيني مهك. شوريا. مهك، انت منيحة؟ في 10 صناديق أكل خربوا. هذا الشاب الطويل هو اللي سرق لي عربايتي. أنا بعتذر، بس كان ضروري. سيدي، نحن تعرضنا لهجوم وهو اجى لينقذنا. بنعتذر، حقك علينا. كل شيء تمام، ما في شيء مسروق. بتحب تقدم شكوى ولا لا؟ أخي لو سمحت بتمنى تسامحنا، كان في شيء ضروري كتير. طيب مدام، بس خلي الأستاذ يفهم إنه ما يعيدها بعدين. تمام، وأنا راح أمشي. كل شيء خرب هلا. يلا ما في معنا وقت، لازم نوصل الأكل، وإذا ما وصلناه رح نخسر العقد وكل شيء بيخرب، رح نخسر العقد. أجي أنا رح أقتلك. ما رح نقدر نوصل الأكل، في كتير عجقة. شو بدنا نعمل؟ خلص نحن خسرنا، ما بعرف شو فينا نعمل هلا. لسه معنا وقت. انتوا جيبوا صناديق الأكل وأنا رح روح. لوين؟ فقير